اليوم نوريكم ان شاء الله كيفاش ردينا هاد الحسانه من هكا لهكا. تبعوا معايا الفيديو الاخوان، ان شاء الله نشرح لكم خطوة بخطوة. اليوم غنديرو ال taper وغنحاولوا نخففوا شوية الجناب الاخوان حيت تيغطيو الودنين. غنخدموا معكم خطوة بخطوة الاخوان، انتم تبعوا معايا الطريقة. اول حاجة غنخففوا هنا ب6 بهاد الطريقة. دابا غنديرو هنا 4، غنحاولو نهرسو غير هاد الخط هذا باش ما يبقاش يبان الفرق. وهنا ها انتم حتى هنا نحاولو نهرسو شوية داك الخط. هنا بالمقص الاخوان غنحاولو ندوزو الطردوره، نحاولو نحيدو دوك الزغيبات اللي خارجين بهاد الطريقة هادي. هانتوما هنا نديرو ماكينة صغيرة حيت بغيت ندير ال dégradé هادي راه بالموس. نعاودو ال tordeur بالماكينه باش تفينا مزيان، وباقا نعاودو بالموس. غندير واحد الباندا بالماكينه صغيرة تكون فيها سنتيم بهاد الطريقة هادي. انتما الاخوان غندوزو لل tordeur من هنا، هنا نحيدوه بالموس، بقى نفينيو الماكينة ديال الشيفر. هانتوما هنا بهاد الطريقة ديما هاد السبعة هادي كتجر الفوق هكا، وهنا تضرب. هانتوما ال taper هادي الاخوان غنديكراديوها بجوج صغيرة بهاد الطريقة هادي. نفس الطريقة غنديرو هنا بجوج صغيرة. هانتوما ديما الخطيفه الاخوان. غنهرسو هاد الخطة ديال الاخوان، ديما نديرو دابا الواحد. هانتوما الواحد بالخطيف باش ما يديرناش شي خط اخر الفوق. نفس الطريقة غنديروها بالواحد، غنضربوها فوق الخط بهاد الطريقة هادي. هانتوما راه ساهله هاد السنة الاخوان، راني ما بغيتش تعلموها. ان شاء الله ما تخرجوش من هاد الفيديو هذا حتى تبقاو ديروا ال taper كاملين. هانتوما الواحد الصغيرة غنضربو ثاني فوق الخط، ما غاديش نفوتوه فوق الخط. هانتوما دابا غنمسحو هاد الخط اللي بقى لنا، راه بقى لنا شوية ويتمسح. الواحد الصغيرة غنديروها هنا الاخوان بهاد الطريقة فوق الخط، ما غاديش نفوتو ثاني الخط. صافي راه غير تنمسحو الخط دابا. هانتوما 0.5 ماكينة بهاد الطريقة هادي ولا هكا 0.5، ما بغاش تضرب غنديرو ال zéro. ها باش ندير ال tondeuse غنديرو ال zéro الجنب ديال ال tondeuse بهاد الطريقة هادي.